النهارده الاخت خوخه بتعمل الايه الحنه بتاعت العروسه النهارده. لابسه ايه؟ ما فيش بتاع اسمه جوندات عشان ايه ما لقيناش جوندات، قلنا نتصرف يعني. العجينه سخنه طبعا، فايه لسه هنعجنها بايدنا كده. ميه انا اللي بزرع. خوخه طبعا هي اللي بتزرع. هنعجنها بقى عجنه حلوه، وبعدين ايه هنوريكم بقى ايه خطوه خطوه هنعمل فيها ايه. احنا حطينا عليها خل، حطينا عليها ميه كركديه، وحطينا عليها شاي كركديه مغلي والميه بارده كده عشان نعرف خد كده ايدي هتشنق. لا احنا عملنا ديت سايله كده تمام، وديت هتبقى جامده كده. هاتي ايدك كده، ده هنعمل بيها حاجه وده هنعمل بيها حاجه. التورته بتاع الحلو الجامده دي لازم نثبت. انت واخده بالك؟ واخده بالك بنعمل ايه؟ ايوه. تمام. هاتي يا عيني دي برضه ثبتها برضه كده. نكمل بقى على نفس النظام ده. شوفي بقى هي التورته اللي انا عملتها. استنى بس اشوف المصر. ده كوبايات وحطينا فيها رمل وثبتنا فيها دي الشمع عشان الشمع بس ما يقعش. وده منظر التورته تحفه طبعا. تسلم ايدك يا خوخه. تمام. يا واد انت حلو.